Re سلام les DZ. الخطرة اللي فاتت ستوبينا la vidéo هنا عند هادي la قلت لكم la première clinique privée في بلعباس. عاود راح لي اسمها، نسيتها، نسيت كيسموها. C'est bizarre، مانيش نرفد صوالح في راسي. هادي هنا راهم دايرينها دروك association l'émir عبد القادر، و avant كانت مش عارف قال لي كانت تاع l'ophtalmo تاع العينين. عاود خطره واحد la période كانت تاع ال siège تاع كانوا دايرينها تاع بوتفليقه. هذه هي la première clinique privée في بلعباس. Je pense دروك راها مبلعه. هذه la vidéo خاطر اللي فاتت اللي ما كملناهاش، كي وصلنا عندها انقطعت parce que des fois la mémoire ما تقعدش في التليفون. وهنا غادي نخرجوا في la rue de la Paix. La Chapelle. من بعد ندير لكم rue de la Paix، كل خطره ندير لكم بلاصة. قود سمعوا هذوك تاع بكري اللي كانوا يديروهم في قنبيطه، تعقلوا عليهم، يتمشوا بالوكريف ومن بعد يذبحوه ويديروا الوعده ويديروا. En face ليكم الرونسال، كي يدير رونسال دي شاب ياسين الله يرحمه ويوسع عليه. راكم نوريكم وين كان يسكن ياسين بكري، ماشي بكري، وين كان يسكن ياسين. كي نجيو مولي نوريكم. المهم ياسين كان يسكن هنا في هذا ال bâtiment هنا. ها اطلع منه هاد البلاصة هادي هنا عند مفتاحي، ثانوية مفتاحي. كنا من الحواس، on était des jeunes. كان البلاصة هادي غير تاع les couples منا. نجيو من الحواس نجيو نريحو هنايا في مفتاحي، كنا صغار la jeunesse. مع البلاصة هادي هنايا جاية كي شغل calme، surtout مع l'après-midi. هنا ما كان حتى واحد، هنا مع عشية ولا ما كان حتى واحد. ريحه يجوا نريحو هنايا وراهم كيما راهم مريحين هنا هذوك الشيرات. الرونصال. وغادي نتمشي شوية، غادي نوريكم مين جا نابليون 3 dit لويس نابليون بونابرت، né en 1808 ومات en 1873. خلي فوق قال لك مين كان يجي، مين جا، ماشي مين جا، جا حتى بلعباس. كاين واحد la vidéo من بعد نوروها لكم، بارطاجوها، ندوها من اليوتيوب. كان يجي، كان يقعد في هاد ال château هنايا. هاد ال château راه à l'abandon هنايا، كيما plusieurs châteaux. دوك نوروه لكم. كان يجي في هذا ال château هذا هنايا، parce que هاد البلاصة هنايا قال لك كان يشوف العسكر تاعه في الساحة هذه كبيرة هذه. شفتوها راه معايا توفيق ثاني، راه لاهي توفيق مع قول لهم السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم. كراكم دايرين كاكايا لاباس؟ الرونصار مفتاحي. نطلعو هذاك ال château تشوفو، تحسب Resident Evil. Resident Evil c'est un film تاع خوف، و c'est un jeu في PlayStation تاع ال château هذا. كي تدخل من بعد تحوس على ذاك المفتاح وتحوس كيفاش تحلها، هي كيما هكاك صريلها. ها Resident Evil. هيا قال لك هذا ال château كان كي كان يجي، جا في 1860 حتى 1800. هذا ال château شو هما سامحين فيه. château كي داير Resident Evil. اروح تشوف توفيق. يطلع على هاد البلاصة هنا، هذه الساحة هذه كبيرة هذه، تشوف كنت نمشي شوية نوريكم وين كان نسكن ياسين الله يرحمه ويوسع عليه. لا شد لا قدتنا la vidéo راه في 6 minutes déjà. توفيق راه قاضب بواحد الطابله تاع هادو تاع les jeux تني ني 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 مبدات يتمشى بها. Bon خوتنا j'espère que راهم يعجبوكم les vidéos. ديروا لنا j'aime وكاش انتقاد ولا يدير لنا في ال commentaire، حطنا commentaire ولا حاجة، ولا انا نقرا كاع les commentaires تاعكم. شو الحمامة توفيق، شو صاي عطاتها وعطاتها، عطاتها كي شافتك عطاتها عطاتها. كنا déjà نجو نريحو هنايا، ريحو هنا des couples تمشو مع هاد الطريق هادي rue de l'amour، نجو نريحو هنايا تمشو ولا تمشو في واحد les ruelles منا. اطلع hop. اليوم نهار مغيم، تصب شوية تاع نو، توحشنا النو.